عليكم، شلونكم شباب؟ احنا حاليا راح نطلع للسوق نفطر القيارة. شباب احنا حاليا سكة القطار نطلع القيارة. شباب اهم شي تسجيل على وزر التفعيل وزر الاشتراك حتى كل شي جديد يصلكم. شباب حاليا احنا راح نروح للقطار وللسوق، حنوقف مقطعنا جاي عند القطار مسا. جينا لكم شباب جينا لكم، بس احنا حاليا جنب القطار. شباب شوفوا ذاك القطار، شباب شوفوا القطار ذاك يا شباب. اهم شي اشتراك بالقناة، اهم شي اشتراك. عندي تسجيلنا شباب. شباب شوفوا شوفوا زين، شوفوا شباب. خلاص احنا وصلنا شوي راح اصعد لكم للقطار وراح نتمشى. شباب اتمنى اذا عجبكم الاشتراك وتفعيل جرس الاشعارات ولايك. شوفوا احنا حاليا صعدنا للقطار، على مودكم احنا صعدنا للقطار. شوفوا شباب هسه حاليا بالقطار، احنا على مودكم صعدنا للقطار، يعني على مود انتو تتونسون واحنا كمان نتونس بالاشتراكات واللايكات. شباب شوفوني، شوفوا القطار، شوفوا زين. وصلنا احنا حاليا للقطار. شباب حديد، شوف شباب هاي سكك الحديد، سكك. شباب شوفوا احنا راح ننزل نروح للجهة الثانية نجاوره القطار. شباب مع السلامة. أهم شي الاشتراك واللايك والاشتراك بالقناة.